Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. He's my student. His name is Nasir. Now he gonna start Surah Ghashiyah without any mistake because he already learned. Yalla Nasir, start now. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة بسعيها راضية في جنة عالية لا نسمع فيها لاغية فيها عين جارية وفيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مدفونة مبثوثة. Okay. Right. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكره إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله